السلام عليكم ورحمة الله. إذا اليوم مع لونيفير الأولى إعدادي، دونك تتمة لاباج 46. دونك كنا وقفنا في ليكزارسيس 20. Dans les abscisses de 2 points de la droite gradue distant de A de 3,5 unités. دونك عندي هاد A مثلا الحالة الأولى لابسيس ديالها هي 3,7، غنعطي 2 بوان يكونوا بعاد بنفس سميتو، يكون بعاد بهاد المسافة هادي ديال 3,5 على A. بطبيعة الحال إلا خدمنا بلادروات غراديو، إذا مثلا هو هذا، دونك A هي 3,7 بلس 3,7، دونك غنزيد على 3,5 تعطيني واحد البوان هنا، نقص منها 3,5 تعطيني واحد البوان هنايا. دونك لي زابسيس اللي غادي نديرو مثلا هو، دونك ناخدو 20، هذا ليكزارسيس 20. دونك عندي بالنسبة للحالة الأولى، دونك غندير كيما قلت بلس 3,7، غنضيف عليها ديك لونيتي اللي بغيت اللي هي 3,5. دونك هنايا تعطيني، غنجمع هنايا تعطيني 12 وهنا 7. دونك هذا هو لابسيس الأول. لابسيس الثاني هو نقص هاديك لا ديستونس اللي بغيت باش تعطيني في الجهة الأخرى، لأن إلا ضفتهم بجوج غيجيوني في بحال هنايا. دونك إلا ضفتهم بجوج غيجوني هنا بجوجات هنا، دونك خصني نضيف باش تجيني هنا ونطرح منها باش تجيني هنا في لاغوش. إذا هنايا كما قلنا في القاعدة في الفيديو السابق، إلا بغيت نطرح كنحولو للجمع ديما. دونك الأول كنحتفظ به، هذا كنحولو للجمع، كنضيف لوبوزي ديال هذا. دونك هنايا عندهم إشارتان ديفيرون، لي سين ديفيرون. دونك هنايا كندير الأبعد من الصفر اللي هو 3,7 من طبيعة الحال، لأن هو البعيد من الصفر، وعندهم إشارات مختلفة. غنطرح هذا نقص منه هذا، ف7 هنا تعطيني 2 وهنا 0. دونك لي زابسيس هما 7,2 و 0,2. بالنسبة للبي، دونك نفس الطريقة عاوتاني عندي 0. دونك هنايا 0 إلا ضفتي عليه بلس 3,5 يعطيك هاد لابسيس، ولا طرحتي منه 3,5 يعطيك هاد لابسيس. بالنسبة للسي عندي موان 1,8. إذا المرة الأولى غنضيف عليها 3,5، والمرة الثانية غنطرح منها 3,5. دونك هنايا إلا ضفت عندي هذا هو اللي بعيد على الصفر، يعني غتكون بلس، وهذا نقص منه هذا، دونك غتعطيني 1,7 جو كخوا 15,7 ندري هاديك. بالنسبة لهذا قلنا إلا بغينا نطرحو راه ديما كنحولوه للجمع. دونك الأول كنحتفظو به كنحولوه للجمع، لوبوزي ديال هذا. دونك عندهم لو ميم سين، غادي نوضعها وغادي نجمع العددين. حطيتهم في لادروات غادي، شكون اللي بعيد هو هذا، دونك غتكون الموان ديالو عندهم لو ميم سين، دونك غنجمعهم. هذا زائد هذا غتبقى 1 10 جوج، دونك موان 20,3. تري بيان. نشوفو بي. دونك بالنسبة لبي عندي 16,7 بلس موان 3,79. دونك نفس الشيء عندي هنايا 16 هي اللي بلي بروش على، هي البلو لوان على الزيرو، دونك غتكون بلس، لأن قلنا اللي مكان فيه والو راه بلس، دونك غتكون بلس. وعندهم سين ديفيرون، غنطرح هذا نقص منه هذا. دونك نديرو العملية، نزيدو هنا واحد صفر. دونك 10 ناقص 9 1، 17 ناقص 8 9، 6 ناقص 4 جوج 1، دونك 12,91. بالنسبة للسي، دونك موان 3,99 فوا 3,1. هنا زيرو راه سيبليمونتيغ زايدين. دونك هنايا بالنسبة للملتيبليكاسيون عندنا قاعدة تا هي ديال بحوثها كما قلنا في الفيديو السابق. إلا كانوا لي سين ديفيرون مختلفين راه كتعطيني موان، إلا كانوا بحال بحال غتعطيني بلس. وغنضرب هذا في هذا، دونك نديرو العملية 3,99 في 3,1. دونك هنا غيبقى هو النيت، هنا 27 29 11، دونك 9 16 13 2 1. غادي
1, 2, 3. Donc 12,369. بالنسبة donc 6,19 plus moins 6,3. donc هنا نفس الشيء، عندي شكون اللي بعيد على الصفر بلي لوان هو 6.3 غتكون ديالها موان نقص هاد الكبير نقص منه هاد الصغير، دونك 6.3 نقص منها 6.19. دونك 10 ناقص 9 واحد، 3 ناقص 2 واحد وصفر، دونك 0.11. بالنسبة ل أو نفس الشيء 0.17 بلس 16. دونك عندي هنايا شكون لي بلو لوان هو 16، دونك غتكون بلس، و 16 نقص منها 17 دونك غتعطيني شحال؟ دونك هنايا تعطيني 3. 10 ناقص 2 8 5 1 دونك 15.83. Et enfin F هي moins 2,7 fois 13 plus moins 4,3. دونك هنايا غتسبق الملتيبليكاسيون هي الاولى، عندي دي سين ديفيرون دونك غتكون الموان نضرب 2.7 في 13 دونك 35,1 plus moins 4,3. دابا عندي شكون بلي لوان هو 35، هما اصلا عندهم بجوج موان ديك غتكون الموان. اذا ملي كتكون عندهم لو ميم سين كنوضعها وكنجمع لي دو نومبر. دونك الا جمعت 35.1 مع 4.3 تعطيني moins 39,4. Très bien, l'exercice 22. Donc, dans chaque cas, écris l'expression sans parenthèse, puis calcule-la à la main. Donc, on a sans parenthèse, نحيدو les parenthèses. Donc, on a les entre parenthèses, on dit moins 5 fois 7. هنا plus مع الموان راه تعطيني moins 3 fois 12 moins 4. دابا نحسب كنسبقو الضرب، دونك هنايا لي سين ديفيرون تعطيني موان، وهنا نضرب 35. هنا لي سين ديفيرون تعطيني موان نضرب هذا في هذا 36. دابا نحسب، دونك كلشي عندو موان، غندير الموان ونجمع هادو 35 غنزيد على 36 نزيد على 4، دونك تعطيني هنايا 40 75. بالنسبة لبي دونك 18. دونك حتى هنا غنحيد لي بارونتيز، دونك هنا الموان مع الموان تعطيني بلس 3,7 موان 1، حيت قلنا في الملتيبليكاسيون الموان مع الموان كتعطينا بلس، ديما الا كانوا بحال بحال يعطيو بلس. دونك هنايا بلس مع الموان مختلفين، الا كانوا مختلفين كيعطيو موان. دابا غنحسب، دونك هنايا غتسبق لا ديفيزيون، دونك غنخلي هادو هنايا لا ديفيزيون تعطيني 2. دابا 18 ندير 3.7 تعطيني 21,7 موان 1 موان 2. هنايا نقص واحد تبقى 20 ونحيد 2 تبقى 18. Très bien, l'exercice 23. Donc, recopier et complète comme nous avons commencé à faire. Donc, هنا عندنا A8 B-3. A moins B هي 8 moins 3. Donc, الموان مع الموان كتولي بلس وتعطينا 11. هنايا الملتيبليكاسيون B fois A يعني moins 3 fois 8. دونك هنايا كما قلنا الا كانوا لي سين ديفيرون كتعطينا موان. دونك هنايا 23. دونك الأولى A moins B يعني 12,5 moins 3,2. دونك هذا ناقص هذا غتعطيني هنايا 3 وهنايا 9. بالنسبة للملتيبليكاسيون يعني 12 ولا بدينا ببي نبداو ببي، دونك 3,2 fois 12,5. هنايا غندير العملية دونك تعطينا 40. الثانية دونك هنايا
A moins B, donc 21 moins 13. Donc كما قلنا هنا الموان غتعطينا بلس، دونك هي 34. دابا نبداو ب B moins 13 fois 21. دونك هنايا لي سين ديفيرون غتعطينا موان، و 13 غنضربوها في 21. 273. بالنسبة للثالثة ديما بنفس الطريقة، دونك موان 0,9 موان، نديرو هنا بلاصة بي نعوضوها بالقيمة ديالها، دونك تعطينا موان 0,9. هنا الموان مع الموان بلس، وهنايا بطبيعة الحال عندنا لي سين ديفيرون، غنديرو البلو لوان اللي هو هذا، يعني بلس، وهذا نطرحو منو هذا، دونك 2,1 moins 0,9. donc غتعطينا 1,2. دابا الملتيبليكاسيون غنبداو بموان moins 2,1 fois moins 0,9. من طبيعة الحال عندنا لي سين بحال بحال، دونك هنايا غتعطينا بلس وغنديرو الضرب، دونك عطينا 1,89. ثم الأخيرة enfin donc on a 27 moins 27 moins 8. donc هنايا moins 27 نقدرو نحسبوها ديريكت ولا نديرو بحال هكا، نرجعو هادي بلس ونديرو هنا لوبوزي ديال 8 هو موان 8، راه بحال بحال، دونك نديرو هادي ولا نديرو الاخرى بحال بحال. دونك هنايا عندهم الميم سين غنديروها وغادي نجمعو، غتعطينا 35. بالنسبة للملتيبليكاسيون دونك 8 فوا موان 27، دونك عندنا لي سين ديفيرون، غنديرو موان وغنضربو 8 في 7 غتعطينا 56. هنايا 16 21 دونك موان 216. Sur l'exercice 24, donc sur une droite gradue, A est le point d'abscisse 2018, B est le point d'abscisse moins 1802 et C est celui d'abscisse 105. Donc lequel des points A ou B est le plus éloigné du point C. Donc شكون هو اللي بعيد على C. donc هنايا لا كان 24، donc لا كان هنايا واحد droite gradue، donc عندنا A l'abscisse ديالها هو 2018، دونك هنا درنا 0، دونك هنايا مثلا الا درنا 2018 هنايا، و B عندها موان يعني هنا، ولكن هنا غير 1800 يعني قل من هاد المسافة، يعني غتكون غير هنايا مثلا، و C عندها 105 يعني 105 مثلا هنايا، C عندها 105، هادي قلنا A هادي B. دونك شكون هي اللي قريبة بزاف، شكون هي اللي بلو إيلواني دو بوان C، شكون هي اللي إيلواني بعيدة على C، واش هادي ولا هادي. دونك هنا غنشوفو لا ديفيرونس، غنديرو 2018 موان 105، دونك غتعطيني هنا 3 1 19. دابا هنايا لا ديستونس ما بين سي و ا هي 1913. دابا نشوفو لا ديستونس اونتر سي اي بي، دونك غندير 105 موان 1802، دونك غتولي هي 105. هنايا ديما إلا بغيت ندير الطرح كنرجعو اديسيون، ولكن كندير هنا لوبوزي، دونك هنايا عندي لو ميم سين غادي نوضعها وغادي نجمع، دونك هنايا تعطيني 7 هنا 0 هنا 9 هنا 1، دونك هنايا ما بين بي و سي عطاتني 1000، ما بين بي و سي عطاتني 1907، دونك شكون لي بلو لوان
إذا هنايا أ بعيدة على سي ب 1913 و بي بعيدة ب 1907. دونك شكون اللي بعيدة بزاف؟ هي أ. دونك لو بلو لوان إي أ، هي اللي بعيدة. Très bien, l'exercice 25. Donc, A et B sont les points d'abscisse respectives. Donc, هنايا respective كتعني A مع الأول l'abscisse ديالها هو هذا و B l'abscisse ديالها هو هذا. ندير droite graduée. Donc, calcule la distance AB. Donc, كما قلنا دائما إلا بغينا la distance، إلا بغينا la distance المسافة AB، دونك كنديرو لابسيس ديال بي ناقص ديما لابسيس ديال أ. دونك لابسيس ديال بي هو شحال؟ هو الثاني، دونك بلس 3.4 موان لابسيس ديال أ هو موان 12.6. دونك بلس 3.4. هنا ديما قلنا الطرح كنرجعوه جمع وكنديرو لوبوزي هنايا. دونك غتعطيني هنايا كلشي عنده بلس يعني بلس ونجمع. دونك هنايا غتعطيني هنا 16 16 بلس 16. هنا بي سي اي لو بوان دو سيغمون ا بي تيل كو بي سي هي 3/4 من ا بي. دونك سي كاينه في القطعة في سيغمون ا بي، ولكن بي سي كتساوي 3 كار ديال ا بي. دونك كيلي لابسيس دو سي؟ شحال لابسيس ديال سي؟ دونك هنايا ال 25 ou bien B. Alors عندنا بي سي هي 3 كار ديال ا بي، سيتادير 3 كار ا بي راه حسبناها هي 16. دونك هنايا راه بحال على واحد، 3 في 16 48، هنايا 4. دونك 48 ديفيزي بار 4 هي 12. دونك من بي سي لا ديستانس بي سي هي 12. كنعرفو بأن حنا لا ديستانس هي شناهي؟ هي سي ناقص بي. إذا لابسيس ديال سي اللي حنا كنبحثو عليه هذا غنقص منو ديال بي اللي هو شحال؟ بي قلنا هو فين هي بي؟ بي هو 3 بلس 3.4. خاص يعطيني 12 لأن البي سي هي 12. دونك شنو هو العدد؟ هنا قلنا ديما السوستراكسيون كنرجعوها اديسيون كنديرو هنا لوبوزي. دونك شكون هو العدد اللي نزيد عليه ناقص 3.4 ويعطيني 12. دونك العملية سهلة جدا، بما ان هذا بلس يعني حتى هذا غيكون هو الكبير هو بلس. دونك غندير هذا زائد هذا 12 زائد 3.4. دونك غتعطينا 4 5 1. دونك هو 15. نديرو حنا باش تبان ليكم. دونك غنديرو 12 بلس 3.4 غتعطيني هي 15.4. دونك لابسيس ديال سي هو 15.4. Le point D a pour abscisse plus 0.4. Donc, quelle est la distance CD? هنايا CD دونك هي لابسيس الكبير اللي هو ديال سي. ديما كنديرو لابسيس الكبير ناقص لابسيس الصغير. دونك لابسيس ديال سي كنا حسبناه لقينا هو 15 موان، و لابسيس ديال دي قالو هو 0 بلس 0.4. دونك هنايا لابسيس ديال سي كنا لقينا 15.4. مزيان. دونك هنايا 15.4. ديما هنايا السوستراسيون كنرجعوها اديسيون وكنديرو هنا لوبوزي. دونك هنايا عندي بلس عندي موان، دونك هذا هو اللي بلو لوان على الصفر. دونك غندير بلس وهذا نقص منو هذا، دونك هي 15. إذا إلى هنا أنهينا تمارين صفحة 46. شكرا لانتباهكم والسلام عليكم ورحمة الله.